ناس كتير فاكرة إن المعادلة بسيطة، كل أقل هتخس، كل أكتر هتتخن، وده صحيح نظريا، بس في الواقع الموضوع أعقد بكتير لأن السعرات مش رقم ثابت، دي نتيجة سلوك وجسم بيتغيروا طول الوقت. خلينا أديك مثال من شغلنا، عاملين على نفس السعرات، واحد بينزل كويس التاني واقف. لو بصينا بالمنطق القديم هنقول إن التاني مش ملتزم، لكن لما تعمقنا لقينا إن جسمه قلل الحرق من غير ما ياخد باله بسبب حاجه اسمها الانرجي بالانس، يعني الطرفين بيتاثروا ببعض. اول حاجه لما تقلل اكلك جسمك مش بيقف ساكت، بيقلل استهلاكه للطاقه والحركه اليوميه بتقل حتى لو انت مش واخد بالك. كمان الحرق الاساسي بينزل شويه، فالسعرات اللي كانت بتنزلك في الوزن قبل كده ممكن تبقى ثابته دلوقتي. تاني حاجة جودة الأكل بتفرق، 500 سعر من البروتين والألياف مش زي 500 سعر من السكريات. الأول بيشبعك أكتر بيحافظ على العضلات، التاني بيخليك تجوع أسرع وتاكل أكتر بعده. تالت نقطة السلوك، عميل بيقيس أكله بدقة طول الأسبوع، بس في يوم واحد أكل مفتوح بيهدم العجز كله من غير ما يحس. المعادلة مش بس أرقام، دي عادات متكررة. الفرق بين التفكير القديم والتفكير الجديد إنك تبطل تبص للسعرات كأنها رقم ثابت وتفهم إنها نتيجة نظام كامل. لما اشتغلنا مع العميل اللي كان واقف ما قلناش أكله أكتر، بالعكس زودنا حركته اليومية، ظبطنا نومه، رفعنا نسبة البروتين، الميزان بتاعه ابتدأ يتحرك. الخلاصة إن السعرات الداخلة والخارجة قانون صحيح، لكن تطبيقه محتاج فهم للسياق. جسمك بيتأقلم، سلوكياتك بتتغير، ولو ما خدتش ده في الحسبان هتفضل تحاول بنفس الطريقة ومش هتشوف نتيجة. لو عايز تطبق المعادلة دي بشكل عملي يناسب حياتك تابعني وأوريك إزاي تستخدمها.